Salut les copines. Salut les copines. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien، تكونوا لاباس. شوفوا اختي شحال راهي شابه. نفس المدوخي. لا لا، خموس على اختي. لا لا، ما شاء الله. الموضوع. ندخلوا معاهم في الموضوع البنات، ما على بالناش كيفاش راح نقولوا لكم، رانا متحمسين بزاف. حبينا نقول لكم سنصبح عمات. صعبة باش الريوق الريوق بالله. صار انا حبيت زعما ندير لكم شي suspense يصدم ديالي، والله ما قلت لها واحد عاد يتصدم. واش راح نولوا؟ عمات. حبيت نفهم، صعيب بعضكم تفهموا طفلة صغيرة تولي عمة. Oui. عمرها 7 سنين. صح، 7 سنين، ماشي كبرتي وليتي 8. أنا داخلة في 8 8. صح، نسيت، ما شاء الله، كملي. حبيت نقول لكم ايه والله العظيم ما على بالي واش راهي تهدر روحي. وليت عمة على خاطرش خويا الكبير D'accord. تزوج وهذا وليده. غلط. Voilà، هذه هي، c'est pour ça نوليو عمات. انت هنولي عمة. متحمسة ام لا؟ انا طفلة صغيرة. قالت لي imagine، قالت لي نولي نقرا في ال CEM، قالت لي هو عندي اللي عيط لي عمتو، mais bah c'est bien. لا لا، انا في السنة، انا في الابتدائي. لا لا، ماشي في ال CEM، في الابتدائي. قالت لي ولا غير نسيت، قالت لي نكون نقرا السنة الرابعة ولا سنة خامسة. لا لا، عندي شكون يعيط لي عمتو. قدام صحاباتي يعيطوا لي عمتو، يحسبوني عجوزه. لا لا، قولي الله يبارك، يتربى في عزو. استنى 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 استنى. بنات نشوفوا، حنوريكم برك كيفاش شعر اميره راهو هكا، راهو يبومبي. نوريكم l'astuce كيفاش درنا، parce que رايحين للعرس انا واموره، عندنا un petit dîner هكا تاع وحده صاحبتنا. Voilà، نوريكم كيفاش درت هاد le magnifique ondulé من اللور. شوفوا كيفاش راهو bien lisse، شوفوا راهو رطب حرير. D'accord، نكملوا نقصروا للعمات ونحكوا لهم بعد trousseau تاع ال bébé، انا نوجدوا له فيه، انا نوجدوا له trousseau. وانا راني نوجد في الكاطو وهي راهي توجد trousseau. D'accord، سنعود بعد قليل، bye bye.